أقنعة الشيطان. فتحت الباب لأرى أمامي 3 من رجال الشرطة ومعهم جيسيكا. طلبوا مني الحديث حول ما جرى. نظرت بنظرة تذمر وعتب لجيسيكا، وكنت أرغب بالقول لها: لماذا فعلت ذلك؟ أخذ أحد رجال الشرطة بتفحص البصمات في المنزل، والشرطي الثاني يبحث عن أدلة، أما الثالث فكان هو الضابط المسؤول عن الدورية. أخبرت الضابط بأنني أتوقع إنه حادث عرضي، وإن لصا حاول التسلل لمنزلي ولم يجد شيئا فرحل، وأن ما شاهدته كان هو بعثرة لأثاث المنزل وثيابي. أخبرني الضابط بأنه كان يجب أن أتصل بهم على الفور، أو التوجه لمركز الشرطة والإبلاغ عن الحادث. أجبته بأنني كنت متعبا من العمل ولم أكترث لما حدث. طلب مني الضابط إبلاغهم فورا إن حدث شيء مماثل، وبعدها أتى الشرطيان ليبلغان الضابط بأنهما لم يعثرا على شيء، وأن البصمات الموجودة في المنزل قد أخذت. أخبرني الضابط: سيتم التحقق من البصمات في المعمل الجنائي، وبعدها سوف يخبروني بالنتيجة، وقد يطلبوني لمركز الشرطة. ذهب رجال الشرطة وبقيت جيسيكا معي، فأخبرتها أنها لم تكن رغبتي، وسألتها لماذا فعلت ذلك. إن على الجميع الإبلاغ عن أي حادثة مشبوهة في ألمانيا، فالقانون هنا فوق الجميع ويجب أن يحاسب الفاعل. قلت لها: حسنا، هل ترغبين بشرب القهوة؟ فأجابت أنها على عجلة من أمرها، واليوم يصادف ميلاد أختها الوسطى، وعليها الذهاب لشراء كعكة لها وهدية. نزلت جيسيكا من منزلي مسرعة، وأنا أغلقت الباب وذهبت لأعد القهوة التي سوف أشربها بمفردي، حتى سمعت صوت حادث سيارة. ركضت نحو النافذة لأشاهد ما جرى، وإذا بجيسيكا ممددة على الأرض وسط الشارع والدماء تسيل منها، فهرعت نحو الشارع لأرى أن كانت على قيد الحياة. اتصلت مباشرة بالإسعاف، واتصلت بالشرطة أيضا، وبعد دقائق وصلت الإسعاف والشرطة، وتحدثت إلى الضابط بما حدث. أخبرني بأنهم سوف يقومون بالتحقيق في الحادثة. ذهبت إلى المشفى. كانت جيسيكا قد دخلت غرفة الطوارئ، وفعل الأطباء ما عليهم فعله لإنقاذها. خرج أحد الأطباء وتحدثنا عن حالتها الصحية. أخبرني بأنها على قيد الحياة، ويجب أن تدخل العناية المشددة لغاية الإفاقة من الغيبوبة التي تمر بها نتيجة اصطدامها بالسيارة. وبعد مدة أتت عائلة جيسيكا بعد أن أبلغتهم الشرطة بأن ابنتهم تعرضت لحادث سير، فتعرفت إلى عائلتها وأخبرتهم بأني زميلها في العمل، فرحبوا بي. عدت إلى شقتي، فوجدت ظرفا صغير مرمي من تحت الباب فيه رسالة قصيرة مكتوب فيها: ألم نخبرك بأن لا تخبر أحد ولا تتصل بالشرطة أن ماتت جيسيكا، فأنت المسؤول عن موتها. احرق الرسالة بعد قراءتها. فزعت لهول ما قرأت، وأخذت أرتعد من الخوف. شعرت بأن جسمي قد أصبح شديد البرودة، فعلمت بنفس اللحظة أنهم المتسببين بحادثة جيسيكا. لم أستطع الصراخ، خفت أن يسمعوني فعلا. أخذت عيناي تدمع حينما فكرت بمصير جيسيكا المسكينة، وأخذت ألوم نفسي بأني أخطأت حينما أخبرتها. لم أكن أتوقع بأن الأمور ستصل إلى ما وصلت إليه. غيرت ثيابي وعدت إلى المشفى، وعلامات القلق على وجهي واضحة. بدأت أقلق من كل شيء، من كل شخص أصادفه، من كل شيء أراه، وأي شيء يحدث أمامي أو بالقرب مني بدأت أشك به على أنه خطر ممكن أن يحدق بي. وصلت إلى المشفى،
كانت جيسيكا مستلقية على سريرها. نظرت إليها ودمعت عيناي. شعرت أنني السبب بما حدث لها، وكنت أتمنى من الله أن تشفى وتعود كما كانت. عدت للعمل وعادت حياتي كما كانت، وأخذت أزور جيسيكا بانتظام، فقد تماثلت للشفاء بعد 1.5 شهر من الحادثة واستعادة وعيها، لكنها لم تخرج من المشفى، حيث أصر الأطباء على بقائها لحين تماثلها للشفاء تماما. أما شقتي فكنت أتخيلها المكان المرعب والمظلم في برلين، وأكثر مكان أخشى الدخول له، بل أنها كانت كابوس بالنسبة إلي. فقررت أخيرا أن أتركها وأن أستأجر شقة أخرى بعيدة عنها، فاستأجرت الشقة الجديدة وانتقلت للعيش بها. وبعد انقضاء الأسبوع الأول بالشقة الجديدة خرجت جيسيكا من المشفى، حيث أخبرنا الأطباء بأن عليها أن ترتاح ل1 أشهر في المنزل لحين شفاء قدمها من الإصابة. أقامت عائلة جيسيكا حفل بمناسبة سلامة جيسيكا. كان الجميع سعيد بعودة جيسيكا سالمة. قدمت باقة الورد متمنيا لها الشفاء العاجل، وعدت إلى شقتي والسعادة تغمرني. فتحت باب شقتي وشهقت: يا إلهي، ما هذا؟ مهلا، قد تظن لوهلة أنك تسمع رواية عادية، ولكن في الحلقة القادمة سوف ندخل إلى أوكارهم ونظهر لك خفاياهم. تهيأ، فالحقيقة قادمة. لطفاً تابع القناة وفعل زر الجرس لتصلك كل الحلقات.